السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. الوزير الأول سيفي غريب يترأس اجتماعا للحكومة. جاء في هذا الاجتماع وتناول المشاريع التالية: دراسة مشروع مرسوم تنفيذي يتضمن التصريح بالمنفعة العمومية للعملية المتعلقة بإنجاز نفق على مستوى بلدية شراقة ولاية الجزائر. ثاني مشروع هو استماع إلى عرض حول مدى تقدم عملية استيراد 1,000,000 رأس من الغنم تحسبا لعيد الأضحى المبارك ل 2026 إن شاء الله. كما استمعت إلى عرض الحكومة استمعت إلى عرض حول المخطط الوطني للشباب 2026-2029. كذلك طلعت على مدى تقدم إنجاز سد سيدي خليفة بولاية تيزي وزو الموجه لتوفير مياه الشرب للمنطقة الشمالية لمدينة تيزي وزو وسقي الأراضي الفلاحية. في الأخير اطلعت الحكومة على مدى تقدم أشغال تهيئة سد بوزينة بولاية بتنا الذي دخل حيز الخدمة في شهر جوان 2024. إذن كان هذا هو الاجتماع، مخرجات اجتماع الحكومة ليوم الأربعاء ليوم الأربعاء 18 فبراير 2026. مع السلامة في أخبار جديدة إن شاء الله.